السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. سبحان الله عما يشركون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو साउंड क्लोज करो का साउंड वॉल्यूम थोड़ा सा बढ़ा वॉल्यूम साउंड क्लोज करो भाई في علمك وعملك وحسنك وصوتك. هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون.
سبحان الله عما يشركون هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون لو حياكم الله يا شيخ. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم
أحسنت يا شيخ، حياك الله. स्टेज तरफ ना लश्की दाद फिर गई है। स्टेज ना जज़ेर भी वही कीजिए ज़ेर भी। الشيخ القاري فردان أدم حفظه الله تعالى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله
بسم الله بسم الله لقد خلقنا الإنسان في كبد माशाल्लाह इंदा से जज्बे इजहार करिएगा महफिल में रोजाना हुई أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم
دقيقة جوه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط